إذا المنتخب المغربي يتعادل مع مالي بهدف لمثله. المنتخب المغربي ضيع ماتش كان في المتناول، الماتش اللي كانت فيه سيطرة بلا خطورة واستحواذ بلا فعالية. الفرص كانوا كيضيعوا وحدة من ورا وحدة والتركيز كان غايب. المنتخب المالي لعب بذكاء وسد علينا الماتش بأقل مجهود. التغييرات ديال السي وليد كانوا معطلين وما عطاو حتى شي نتيجة. خاص وقفة صريحة، حيت الجماهير بغات افعال ماشي وعود. وهذا السيد هذا راه عنده واحد العقم تكتيكي كبير وما صالحش انه يكون مدرب ديال المنتخب الوطني. السيد داير بحال انشيلوتي فاش كان مع الريال، كيربح غير بمجهودات اللاعبين وبالدعوات ديال المغاربه. هادشي اللي كاين، ما عنده لا تكتيك لا والو. الا كان هذا هو المستوى مع مالي، اش غادي نديرو ملي نتقابلوا مع السنغال ولا الجزائر ولا مصر ولا تونس؟ كيبان ليا غادي نتسناو شي 50 سنة اخرى باش نشوفوا كاس افريقيا.